بونجور لي زامي، السلام عليكم الاخوان. غدا ان شاء الله لو لاندي عندنا لا ريونيون 1 ابو دوزيام كورس. هادي لا كورس ديال الهي ديال التنقاز، المسافه 3800 متر، لا ريفيرونس بلس 11 ريفيرونس بلس 11، المسافه 3800، 95000 اورو. لاكورد ادروات. هاد التيران هذا ما ساهلش، ولكن غالبا كيجيو العودان اللي جاريين في الباركور، اللي جاريين في التيران، اللي يشوفوا كيون ديجا بريلي دون لو باركور سيغ لو باركور باردون. عندي لكم 8 ديال الخيول، فيهم دي فافوري 3 فافوري، لي زوطخ سون دي توكار. وكنتمنى ان نكونوا عند حسن الظن ديالكم، وغتكون لنا عوده اليوم في لو لايف. غنديروا المباشر، البث المباشر اليوم على الساعه 9:30. اذا الخوت، قبل ما نمشيو للتحليل ديالنا، دعمونا بلي لايك ديالكم كالعاده. ميرسي دو بيان نو فيغ لي لايك. Aujourd'hui, vers 21h30 minutes, on a le live. Donc, le premier cheval, mon préféré de la course, c'est le numéro 9. رقم 9 هو العود المفضل. هاد الهونغر ديال 8 ans avec Clément Lefebvre. Cheval du parcours. جرى في التيران لوغ مي لو تري سوبل سي بون بور لوي. هذا دار كورسه هاد العام، العود كيمرض، جاري 7 ديال لي كورس او 8 ديال لي كورس، 8 كورس اللي جاري هويا. العود كان كيمرض، دار اون غونطري دوزيام. شوفال عنده لا فريشور، ميم لا دوزيام كورس اون اي اوبليجي دو لو ميتر دون لو تريو دو تيت. يعني هاد العود هذا نحطوه في 3 الاوائل في لا سيليكسيون ديالنا. من بعد هاد العود هذا عندي ليكم ان توكار اللي هو رقم 7 نيميرو 7 دونس افيك جيرسي. لو جوكي جوفريري. هذا العود ديال ايروان غرال اللي يشوفوا دو غرال في هاد الباركور كيجيو. ها هو دار اون غونطري 6 ديجا في ستيبل او الهيك، ديما غانيون في هاد لا فالور ديال 61. دابا غيمشي ب 58 اونس، بالرغم من ان لا فالور هبطات، مي كيبقى ان بوتونسيال بلاسي، كيبقى عود مزيان بوغ لي بلاس. اون غارد دو لا سيليكسيون، احتفظوا برقم 7 في لا سيليكسيون. من بعد عندنا لو نيميرو 3، هاد الفيميل دو نافون، هادي افيك بيرتران ليستراد. هادي ديما كتخسرش في الباركور، لا في ستيبل كما كتشوفوا، بروميي دوزيام تروازيام في ستيبل. اخر كورسه في الباركور تروازيام اون تيران لوغ، ديجا دوزيام اون تري سوبل. اون ايت اوبليجي دو لا غاردي. رقم 3 في لا سيليكسيون عندنا 9 7 3. اون لو 9 لو 7 اي لو 3 دون لا سيليكسيون. من بعد عندنا رقم 8، اون لو نيميرو 8 بوي رويال افيك توماس بوغان. هذا كيجري في كاتيجوري هابطه، مي ديجا جاري في الباركور. اي سيت فواسي جو كخوا كيل اي كابابل. مشى للبلا، جا دار دوزيام بلاس اونجي في 4100، اون بلاس دون سيكورد 8. نحتفظوا به في لا سيليكسيون نيميرو 8 دون لا سيليكسيون. من بعد رقم 8 عندي رقم 11 ان توكار هونغ دو 6 افيك ماسيلي. هذا عاود حتى هو ديال غرال 7 وال11 دو شوفو دو غرال، غادي نلعبوهم. كورسات كلهم جاريهم غير في بو، troisième, premier, quatrième, troisième et premier dans un réclaming. هاد لي كورس هادو اللي جرا هنايا، اليكسيبسيون اللي جا فيها 8 جا هو الثامن، هادير 3500، غدا 3800، هو داير كاتريام تروازيام في التيران تري لوغ اي كولون. مي لو تري سوبل كيربح فيه هو غانيون. اي غانيون هنايا في ريكلامينغ. انا جو فوا بيان انه غادي تبلاصا ابيل كود، il peut se placer à belle كود. هاد الهونغر دو 6 يمكن له يتبلاصا بكود طالع مزيان، نحتفظوا به في لا سيليكسيون. دونك من بعد رقم 11 عندنا لو نيميرو 5. نيميرو 5 هونغر دو 7 افيك ناتالي دي سوتر.
Troisième dernièrement sur le parcours en terrain lourd. Déjà gagnant en terrain très souple. Gagnant en terrain très souple. Le terrain غادي يخدم معاه رابح 2 مرات في التيران تري سوبل. هادشي اللي غادي يكون غدا تري سوبل. اون غارد دو لا سيليكسيون رقم 5 اون 6 بوزيسيون في المرتبه السادسه هو رقم 5. من بعد غنمشي لكم الفيميل دو 7 ans اون اوتر فيميل هو لو 15 رقم 15. ديجا دوزيام ا ريكلامي دوزيام في 30,000 اورو في الباركور اون تيران تري سوبل. غانيون اون تيران تري سوبل. اخر كورسه دار 7 اون لوغ. سي با ان شوفال دو تيران لوغ. هاد العوده هادي ماشي ديال تيران لوغ. هادي ديال دافيد كوتان اون غارد دون لا سيليكسيون 15 نحتفظوا به في لا سيليكسيون. اي ابري اون ا لو نيميرو 12 رقم 12. رقم 12 بيوتيفول سكري avec Edgar Labès, arrêté dernièrement en terrain lourd, en trisople, troisième, deuxième, pourquoi pas, déjà deuxième, في 100,000 euro, العام اللي فات, فهاد la période هادي, c'est un bon tocard à jouer aussi, le numéro 12 de la sélection. Donc, بالنسبة الواحد جوج الخيول غنتكلم لكم عليهم اللي هما العشرة عودة عندها 9 سنين. هي ديجا دارت 5 اون لوغ اي غانيونت في اخر كورسة. وعندنا رقم 1 كذلك مثال زيزانور افيك فيليكس جيل اريتي ديرنييرمون. هادي ديال تيران لوغ اي تري لوغ. Il peut se glisser à l'arrivée. Mais mon cheval surprise, c'est le cheval des femelles de 6 ans. عودة هي ديال المفاجأة عندي هي رقم 13 غوت دو تايكس. لو تري سوبل مزيانة في التري سوبل. 3 كورس دو ريميز اون جامب غانيونت دي بري هابطين كتوجد. Donc on est obligé de la garder. C'est mon cheval surprise. العودة المفاجأة عندي هي رقم 9 وهي mon cheval de complément. العودة المكملة لا سيليكسيون ديالنا هي رقم 13. إذا الإخوة سالينا هنا لا سيليكسيون ديالنا. غادي نعاودو لا سيليكسيون كومبليت. Voilà mes amis, on a fini notre sélection. Notre sélection complète est comme suit. Le 9, le 7 et le 3. La base de la course. On joue avec le 8, le 11, le 5, le 15, le 12. Et mon cheval surprise, c'est le numéro 13. الخوت عندي لكم 9 7 3 ناخذوا منهم لا باز ونلعبوا معاهم 8 ل 11 ل 5 ل 15 12. والعود المفاجأة اللي هو المكمل ديال لا سيليكسيون ديالنا هو رقم 13. كنتمنى انني كنت في المستوى. كنتمنى لكم حظ سعيد. بون شونس ا توس اي ا دومان.